يسوع الملك، سأذهب إليك، فأنت قوتي وسندي وحياتي. إليك أنت يا من ستنورني وتغمرني بماء نعمتك، وإليك أنت الذي يستطيع وحده أن يملأ عزلة نفسي. فاجعلني يا رب لا أبحث عن شيء خارجك، لأنك وحدك تستطيع أن ترضي قلبي. خذ يا معلم يا من أعبده، وتسلم كل الكنوز التي تلقيتها منك. ولأن قلبي قد يضعف من جديد، رحمك يا إلهي خذني. ألست وحدك ربي وملكي؟ خذ وتسلم. إن بعض ثروة بقي لي، أو بعض كنز، أو بعض مجد باطل، أو لذة واحدة ليست سماوية، أعيدها إليك. ألست الرب؟ لك قلبي وجسدي ونفسي كلها، حتى أخدمك أبدا من دون رجوع. لكن اترك لي نعمتك ونورك يا إلهي، يا إلهي هبني حبك.